التفاصيل جدا جميلة، وطبعا الحلو فيه بس تكبس على الكبسة هاي تستنى عليه شوي وبلش يطلع لك كرات البابلز بالشكل هذا. زهقت من كرات البابلز بتيجي بتحط فيه الفرين هاي وبتسحب من هون وبالشكل هذا. آمن جدا للأطفال، وطريقة عمله بس بتحط هون الطرقة من قدام بالشكل هذا. بس هذا يعني بدك تكون طويل شوي. تسحب من هون وتطخ، ومع صوت جدا جميل. طبعا من هون بإمكانك تعبي فيه عشان البابلز، يعني بإمكانك تقول عنه 2 بواحد أو حتى 3 بواحد. صوت، نيرف، والبابلز بالشكل هذا. سعره بس على 8 ليرات ومتوفر عندي حصريا.